فقر فقر فقر. شي مرة انتبهت لولد عم يشحت؟ ولد ولد. ليش؟ please طلع. 10452. لبنان لبنان لبنان. 10452 بتساعد الكل. لبنان. عشو لاحقينه؟ عشو عم تتخانقوا؟ معه حق، بيساعد الكل الكل الكل. الأولاد الأولاد الأولاد، مش حرام عليكم؟ شو ذنبهم؟ ما عندهم إحساس؟ حرام عليكم. بحب كون لوحدي، بحب العتمة، بحب خاف، بحب ضل حد عائلتي، بضل عائلتي حدي وأصحابي كمان. أكثر شيء بيزعجني الحب، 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 إنك تحب شخص ما بحب، إنك تحب شخص من طرف واحد، الحب. بحبك بحبك بحبك. بتآمنوا بالحب؟ الحب أعمى؟ حب من أول نظرة؟ صغيرة على الحب؟ انتو ما حبيتوا بس كنتوا بعمرنا؟ أستاذ أستاذ. مدام، لشو الصريخ؟ لشو العيط؟ منفهم منفهم والله منفهم. بلا صريخ. أكتر شي بضايقني هو إنه ما حدا يستفزني أو حدا يمثل علي. والموت. بكره كل شي غلط، كل شي غلط. بكره كون صح. فقر فقر، الغلا، مساواة، دواء، أكل، مدارس، الحياة الطبيعية. لبناننا لبناننا مش لإلكم، لبناننا مش لتتسلوا فيه. إذا مش قادرين تردوه مثل ما كان، خلينا نحن نرده أحسن. لما توعد لازم توفي، وعد الحر تاني، وأنت حر، وعدك تاني. بستحي، مش عارف، يا أنت غلط يا أنا غلط. بستحي، أكيد أنا مش غلط. الموت هو أكتر شي بخوفني، لأنه ما له وقت. بدي أعيش حياتي كلها وتضل الناس تتذكرني، مش كيف متت، كيف عشت حياتي كلها. 11 سنة نفس المدرسة، 11 سنة مع نفس الأساتذة. راح أشتاق للمصر، راح أشتاق للملعب، راح أشتاق لأصحابي.